السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على غوارديولا يصر على اغراق محرز والجزائري في ازمة كبيرة، وين اشارت التقارير الإنجليزية بأن بيب غوارديولا مدرب نادي مانشستر سيتي مصر على إغراق الدولي الجزائري رياض محرز في المستقبل، بعد ما كشفت مواقع إنجليزية، صحفيين اختصاصيين اللي يعرفوا كيفاش يجيبوا المعلومة يعرفوا، وين أوضحت بأن التقني الإسباني متمسك بفكرة عدم الاعتماد على رياض محرز في الفترة القادمة، خاصة بعد الفوز الكبير أمام بورسموند. ويأتي هذا الموقف كون بيب مقتنع بأن الخيار الأمثل له في الوقت الحالي هو الاعتماد على سيلفا، دي بروين وستيرلينغ وأغويرو، وسيكون الجزائري مطالب بتقديم الأفضل ما لديه في المستقبل إن هو أراد استرجاع ثقة الطاقم الفني لسكاي بلوز سريعا. حنايا وين نتكلموا على رياض محرز، رياض محرز دروك من الصحافة تاعنا تشوف في فرحات ولا رياض محرز ما كان والو، تما رياض محرز ما راهش يلعب، نجيبو فرحات، نجيبو فرحات لوهار في فرنسا ما يهضروش عليها. العام اللي فات العام اللي فات هاكو طلعها ضيع بيناتي، هاكو طيح طلعها، هاكو طلعها deux passes، راكم مخلعة مالكم، مال جدكم، مالكم مالكم، راكم مخلعة deux passes ولا دار منا ما يبغي بنادم، ما كاش يبغي بنادم راه كي والو من راسه، ما كاش نخرجو من رسالة. والله تردونا نهضرو ب l'anglais معاكم نولو نهضرو l'anglais. كنت جيت نعرف نعاير ب l'anglais نعايركم ب l'anglais، والله لا عايرتكم. راني نقرا على l'anglais باش يعني نقرا المعايره بالعيب ب l'anglais، كنت نولي نعايركم بالعيب ب l'anglais، en anglais نولي نعايركم، نولي نعايركم en anglais بالعيب، والجابونيه باك نعايركم بالجابونيه بالعيب. هاي قريبه ان شاء الله بربي ما نخليلكمش، ما راكمش رجال فرحانين، والله لا فرحانين. تصيب ذاك تاع الهم تاعهم اللي يديروها، محرز يعاني هم، فرحات يعود، فرحات ما نعرفوش حنا يوليها يوليه، وحنا ما نعرفوش فرحات ولا لعب وقيلا six matchs مع ماجي، لعب six matchs شا دار فرحات، او كنا نضحكوا عليه. اليوم كيفاش راكم نهار اللي بغيتو طردوا ماجر الصحافة زاتشي قال لكم دوروا على ماجر، وليتو تعايروا في فرحات وبوخنشوش. النهار الاول وليتو تشكروا في ماجر، ماجر يختار لاعبين في مستوى فرحات يعود، بوخنشوش اكتشاف زاتشي، اكتشاف اخر دروك سميتو حب بالماضي يستدعي عشق معشوق ماجر وبالشيخ. الله ينعلكم، النعلة واك حرام بالك تولي، بصح نقولها الله ينعلكم، والله ينعل افكاركم، والله ينعل كتبتكم، والله ينعل قرايتكم اللي قريتوها. باش نقولها لكم قالت علاه راكم غابنين امه، راكم غابنين امه يا ولاد الحرام. وانتم قلبوها، انا نقول ولاد الحرام وانتم قولوا فيها ثلاث حروف قلبوها. انا نقول لكم هذو ولاد حرام وانتم تبغوا تقلبوها قلبوها، فيها ثلاث حروف ملقا تلبا وانتم تفهموها، زيدوا لها حرف. انا نقول القا والبا وانتم زيدوا لها حرف يا ولاد الحرام. وربي يعطيني حكم غير نص ساعة نبقست لكم كاع عينيكم، كاع ندير لكم بيناز بينازه بينازه في عينيكم ونطلقكم باش ما تشوفوا ما والو. كاع كيما قلتلو تهضروا في القهوة. يا راه يعاني، صح راه يعاني، محرز يعاني، محرز يعاني. القناة اللي تجيب chanteur، قناة اللي تجيب chanteur يغني لي عليها، قناة اللي تجيب chanteur يغني عليها، ماشي قناة كاع. عرف باللي مستوى تاع الصحافة تاعنا مستوى دنيء، هو تحت المستوى الشعباوي، هو تحت المستوى الشعباوي. راكم فاهمين اش نقول لكم؟ الصحافة تاعنا هودت ال niveau كاع مكاشي تحت المستوى الشعباوي. هنايا عندنا حنا واحد ال village صغير هنايا، بلعوا البلدية قدام الدخلة تاع l'école، بلعوا البلدية، بلع البلدية والله واحد ما يحلها، بلعوه. جاو يمركو تاع ال BF، ولادهم بيمركو تاع ال BF، جاو صحاب ال BF اللي كانوا ولادهم اللي كانوا تما والديهم اللي كانوا بلع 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 البلدية، بلعوها. جاو ولادهم بيخرجوا وراقي تاع ال BF، اودي كماصاو هذوك اللي بلعوا خاطر ولادهم دروك ولات المصلحة تاعهم. باش نقول لكم ولات المصلحة هذه معنى راني نقول لكم هي صح، انا شفتها بهذ العينين وشفتها وسمعتها بوذني. والديهم اللي كانوا يقولوا بلع، جاو ولادهم بيخرجوا من البلدية باش يروحوا يقراو BF، وتاع بناتهم اللي ربحوا ولادهم اللي ربحوا الجامعة باش يمركوا ويخرجوا كواغط زيادة. ودي لا وماشي. ومن بعد جاو ناس وحده اخرين اللي بيعقدوا زواج، بيعقدوا ودي. ومن بعد جاو ناس وحده اخرين ولادهم اللي بيروحوا يقاجوا ودي، عشاو وحدهم ذوك اللي بلعوا وحدهم يقلعوا في الياجور. خلي بلعتها، خليها نبلعها وحدك تحلها. راك شو ما يخموش، يغملوا غير وحهم. هذه والله العظيم لا شتها، هذه على الصحافة وحدهم. بعد يعاودوا يدوروا، عيطوا تليفون دور، يقولوا غير حمار دور، يدور كالحمار ذيك اللي كان يدور في العصاره تيبو داير، يخدموا هذيك خدمة، يدوروا في بلاصتهم. تيب صحافي كالحمار، والله ما كان راجل فيهم. الأقلة يسمحوا لي ودي يعزبوا ياك على الصباع، تلم كاع تسيب 10 تاع الناس صحاح، وما الاخرين ودي مكاش كاع. وقالها لهم فريد معطاوي، قال لهم عمي حسين جناد، كاع قالوها لهم، قال لهم رضا عباس، قال لهم ناس خونت المهنة تاع الصحافة في كرة القدم. انت تصيبو لازم يشري، لازم يشري، يطلع القفه لمرت المدير باش يولي صحافي. يا وكاين اللي دخل عساس تا ولا صحافي ما بالشيخ يدير لهم كيما هكا. انا اللي ما لعبش البالون ما يهدرش معايا، هو قاعد لو شو يقول لك، يقول لك انا اللي ما لعبش البالون ما يقعدش معايا. هو الاولى مع من قاعد مع بوحنيكه، الاولى قاعد مع بوحنيكه. بوحنيكه لاعب، بوحنيكه كان يجري باش يتصور مع اللعابه، رابد الميكرو ويجري. الاولى ها الاولى يكذب، الاولى يكذب. نتوما كي تامنوهم هادو، كاين اللي يخرج يقول لك فلان قلبه بيض، انا ما نامنش، يقول لك انا ما نامنش تنشوف بعيني وتنسمع. من بعد يجي يقول لك فلان قلبه بيض. انت كيفاش قلبه بيض؟ انت راك انت تاع gynécologue تاع القلب، انت كاين gynécologue تاع وحده اخرى، انت gynécologue تاع القلب، انت gynécologue تاع القلب، انت شا دير انت؟ هاو فهموا رواحكم كي تهضروا. انا نبقى نقول لكم contre هذه الاتحادية اللي غادي نقول لكم نتوما وين تتفيقوا النهار اللي ندخلوا في الحيط ونتاليميناو من coupe du monde، فماك تفيقوا تقولوا الاتحادية اللي كي والو تعطيك خطره، واذا ما عرفتلهاش حنا طاتنا خطره، ولينا في نقطة قوة، جبنا coupe d'Afrique بالفريق الوطني وجمال بالماضي، الشعب جابها بالصح، وجمال بالماضي قاسها لكم، قال لكم انا ال coupe d'Afrique هذه نهديها للشعب، بصح نتوما بغيتوش توكلوا. غادي نهار اللي ندخلوا في حيط، هاد جمال بالماضي ما شافش الناس واقفة معاه، نهار اللي ندخلوا في الحيط فماك تفيقوا. عقلوا عليها، يعقلوا عليها، عقلوا على كلامنا، عقلوا نهضرها اليوم. وتبان منا لقدام ان شاء الله، تبان ان شاء الله تبان. واحد نهضر معاه قال لي زاتشي على ديك جبنا Coupe d'Afrique نيته، نقعدو نخدمو بالنية. هذا النية كي دايرة، هذا شو النية كي دايرة، النية كاينة، نية راحت مع مواليها.